السلام عليكم. هذا اول فيديو ديالي غادي نقدمه على قناة اليوتيوب، وبغيت ان شاء الله انكم تشجعوني وتعاونوني. وبما انه اول فيديو ليا انا بغيت نقدمه لكم على شكل هدية مني لكم، على شكل الفراولة بالشوكولا، على شكل باقة ورد. نبداو على بركة الله. بسم الله. في الاول غادي نحتاجو لهاد ما عرفتش كيقولوا ليه سميتو، المهم ديال تقدر تلصقي فيه البلانت وداكشي. غادي نستعملوه باش نلصقوا فيه العويدات ديال الشكلات. دابا غنوريكم الطريقه كيفاش كنستعملوه. نحاولوا نحيدوا اي حاجه بقات لنا في الجوانب باش نقادوا الاطراف ديالو مزيان. دابا غادي نمشي نشوفوا المقادير اللي غنحتاجوها. عندنا الفراوله، عندنا عويدات الطوال، وعندنا الشكلاط الابيض والشكلاط الاسود. وللتزيين يمكن لك تستعملي اي حاجه عندك متواجده عندك، ولا غير الشكلاط تزيني به، ماشي ضروري هاد المقادير هذه، ولكن يمكن لك تستعملي غير الشكلاط. دابا غادي نبداو اولا. غادي ناخذ الشكلاط وندوبوه، نديرو مع شويه الزيت وندوبوه في حمام ماريا ولا في الميكرووند. اول حاجه غادي ناخذ الفراوله ونديروها في العويدات ديالنا بهذه الطريقه هكا. ونبداو نديروها في الشكلاط. ونحاولوا نزينوها باش ما كيف قلت في الاول الفيديو، باش ما عندنا اي حاجه عندنا نقدروا نزينوا بها. ولا ما كانش عندنا هذا نقدروا نديروا غير خطوط ديال الشكلاط. في الشوكولاط الاسود نديروا خطوط بيضاء، وفي الشوكولاط الابيض نديروا خطوط سوداء حتى نكملوا الخليط ديالنا كامل. ودابا كيف كتلاحظوا غادي ناخذوا داك الشكلاط اللي بقى لينا ونحاولوا نزينوا به بشكل خطوط على الشكلاط. بالنسبه للشكلاط الاسود نديروا خطوط بيضاء، وبالنسبه للشكلاط الابيض نديروا خطوط سوداء.
دابا من سالينا من التزيين ديالهم نخليهم شويه بالما جمد لنا داك الشكلاط ديالنا، وعاد باش نحاولوا اننا نستفهم التقديم. وهذه هي طريقه التقديم ديالهم. هنا تناخذ واحد الطرف ديال الثوب كيف ما كان عندنا. من الاحسن يكون اورغانزا ولا الشبكه، كيجي احسن. انا ما كانش عندي، استعملت غير المتوفر عندي، ونديرهم بهذه الطريقه هذه باش نحاولوا نغطيو داك اللي مستعملين فيه الاعواد ديالنا. ومن الاحسن تخليو الشكلاط حتى ينشف لكم مزيان، ما ديروش بحالي انا كان الشكلاط باقي ما نشفش وبقيت كندير زربت. ومن الافضل انه تخليوه حتى ينشف مزيان باش ما يبقاش يطيح لكم ولا يتلصق لكم في اليدين ديالكم ولا. المهم انا غير باش نوريكم الطريقه وصافي، من بعد كل واحد يخليه يتسنى عليه شويه. كيف كتشوفوا انا مسيتو بيدي، هي كان باقي ما ناشفش مزيان. وهنا كنحاولوا نستعملوا واحد على شكل وريضه ولا شي حاجه، اي حاجه عندكم باش تزينوا بها داك التحت ديال الباقه ديالنا. وهذا هو الشكل النهائي ديالها، ونتمنى انها تعجبكم، ونتمنىكم تشجعوني وتعاونوني باش انني نزيد لقدام ونزيد فيديوهات اخرين ان شاء الله.